دكاترة النهاردة إن شاء الله هنكمل بقى أمراض اللارنكس. احنا خدنا امبارح الاناتومي بتاع اللارنكس. قلت لكم أنا لازم قبل ما ابتدي أمراض اللارنكس حتى لو هو مش مشروع في المنهج بصورة باستفاضة، لازم أشرح الأول إيه هو الاناتومي بتاع اللارنكس عشان لما أجي أتكلم على الأمراض. اتكلمنا امبارح على اللارنجايتس، النهاردة هنتكلم على موضوع مهم قوي اسمه فوكال كورد باراليسيس. تمام، اسمه الفوكال كورد باراليسيس. ايه الفوكال كورد باراليسيس بقى؟ يعني حصل شلل على مستوى الاحبال الصوتيه. طب ما تيجي الاول نشوف ايه هو، يعني ايه فوكال كورد باراليسيس مبدئيا كده. انا لما شرحت في الاناتومي ده فايده ان انا نبتدي بالبيزك اناتومي، قلت ان الفوكال كورد دول لهم حركتين، حركه اسمها ابدكشن، تمام، حركه اسمها ابدكشن، تمام، واللي بيعملها اكيد الابدكتورز اللي هم العضلات اللي بتعمل ابدكشن، وتحديدا عضله اسمها بوستيريور كريكو اريتينويد، عضله معينه هي اللي بتعمل ابدكشن. وحاجه تانية اسمها الادكشن، تمام، الادكشن ان هم يقربوا من بعض، تمام، واللي بيعملها الادكتورز، والادكتورز دول كتير، في عضلات كتير في اللارنكس ادكتورز. كويس قوي. تعال نرسم كده وضع الابدكشن. يعني لو انا باصص من فوق، ده توب فيو، فهنا ده الابيجلوتس بشوفه قدام، وبشوف على اليمين وعلى الشمال 2 اريتينويد، وعلى الجنبين زي ما قلت ايري ابيجلوتيك فولد او ايري ابيجلوتيك ليجامنت. ده هو مدخل اللارنكس. انا باصص من فوق، فباجي ابص الاقي ان في هنا تمام تو فوكال كورد كده ماسكين من اول الاريتينويد رايحين يمسكوا في ظهر الثيرويد، بس انا باصص من فوق فانا مش شايف، انا شايف الابيجلوتس بس هم ماسكين اكشوالي زي ما قلنا في الاناتومي في ظهر الثيرويد كارتلج. ده اسمه وضع تمام الابدكشن، يعني الوضع ده بنسميه وضع الابدكشن. ده هو وضع الابدكشن، تمام، ان هم مفتوحين على الاخر كده. وده وضع البوزيشن بتاع الهيومن اثناء الديب انسبيريشن، يعني وانت بتتنفس من غير ما تبقى بتتكلم وانت هادي كده وبتاخد نفسك، بتلاقي الفوكال كوردز مفتوحين على الاخر كده. ده اسمه وضع الابدكشن. طيب في وضع تاني عكسه تماما اللي هو وضع الادكشن. ادي الفوكال كوردز اهم، تمام، وعندي الاثنين اريتينويد بقى اتحركوا ناحيه جوه بالمنظر ده، فلقيت ببص لقيت وضع الفوكال كوردز كده، تمام، لازقين في بعض خالص، تمام، لازقين في بعض بالمنظر ده. ده ايه يا جماعه؟ ده اسمه وضع الادكشن. ده كده اسمه وضع الادكشن. يبقى كده ابدكشن ده اثناء الانسبيريشن، وده كده ادكشن، تمام، ده وضع اثناء، يبقى ده الادكشن، يبقى ده ابدكشن وده ادكشن. ده بيبقى الوضع اثناء الاكل، اثناء عمليه البلع، اثناء عمليه السوالوينج. التو فوكال كوردز بيبقوا مقفولين كده ليه؟ تمام، عشان الاكل ما يخشش او ما يحصلش اسبريشن ويحصل اسبريشن نمونيا which is a big complication يعني. فربنا خلقهم سبحانه وتعالى بيتحركوا في الوضع ده وانت بتاكل. طب وانا بتكلم زي دلوقتي، وانا بتكلم قاعدين ياب واد، يعني بيفتح ويقفل، يفتح عشان اخد نفس وانا بتكلم، تمام. فوضع الكلام او وضع الفويس وانا بتكلم اثناء السبيكنج الفوكال كورد بتتحرك تفتح وتقفل. كويس قوي. احنا بقى ده البيزك بتاع الفوكال كورد، ان هم في تو جروب اوف ماسلز، تمام، ابدكشن وادكشن، وفي جروب تاني اسمه التنسورز، لو انتوا فاكرين، اللي هو الجروب اللي بيشد على او بيخلي الفوكال كورد ده مشدود، وتحديدا عضله اسمها الكريكوثايرويد. طيب العضلات دي بقى بتتغذى بايه؟ انا لما جيت شرحت، تمام، هندي حته بيزك كده في العضلات، قلت ان كل المسلز all muscles اوف اللارنكس، تمام، سبلايد بايه؟ سبلايد بالريكارنت لارنجيال نيرف. كل العضلات سبلايد بالريكارنت لارنجيال نيرف ما عدا عضله وحيده، تمام، ما عدا الكريكوثايرويد مصل، ما عدا الكريكو، تمام، ثايرويد مصل. دي العضله الوحيده اللي سبلايد باي السوبيريور لارنجيال نيرف، او اللي هو العصب الثاني اللي طالع
من الفيجاس. تمام؟ السوبيريور لارينجيال نيرف وده الاثنين بيطلعوا من الفيجاس. تمام؟ يبقى يا جماعه عضلات اللارنكس دي كلها بما فيها عضلات الابدكتور والادكتور، يعني كل الجروب اوف ماسلز الخاصه الانترنسيك اللي بتشكل اللارنكس او موجوده جوه اللارنكس كلها سبلايد بريكارنت، ما عدا عضله وحيده اسمها الكريكوثايرويد. تمام؟ بتسبلاي او سبلايد باي السوبيريور لارنجيال. طب الكريكوثايرويد دي بتعمل ايه بقى؟ الكريكوثايرويد انا قلت لكم ان هي تنسور بتخلي الكورد مشدود. الحاجه الثانيه ليها بتساهم في الادكشن. بتساهم في ايه يا جماعه؟ في الادكشن، بتعمل ادكشن. طيب تعالى بقى نقول الموضوع بتاعي. يبقى احنا كده فهمنا تمام الموضوع كله. تعالى بقى نقول احنا بنتكلم عن ايه. بنتكلم على الفوكال كورد باراليسيس. تمام؟ بنتكلم دلوقتي بقى على الباراليسيس بتاع الفوكال كورد. تمام؟ مبدئيا كده احنا هنتكلم على تمام ان الباراليسيس ده يا جماعه تمام باراليسيس لايه؟ مبدئيا كده وبيحصل اكتر يونيلاترال ولا بايلاترال؟ لا هو اكتر يونيلاترال. تمام؟ ده مبدئيا كده يعني اكتر يونيلاترال. كويس قوي، مش بايلاترال. طب يا باشا انا عندي تمام مين الاكتر؟ الريكارنت اكتر ولا الفيجاس؟ يعني هو ليه سببين ان الريكارنت يتقطع. تمام؟ الريكارنت لارينجيال نيرف انجري، الريكارنت نفسه هو اللي يتقطع، او الفيجاس نفسه يتقطع. صعب قوي ان السوبيريور لارينجيال يتقطع لوحده. يعني هو لا الفيجاس كله، الفيجاس نفسه اتخبط، او الريكارنت لارينجيال نيرف اتخبط، لا ده لا ده. تمام؟ طيب وغالبا بيبقى على ناحيه واحده يونيلاترال. طب مين الاكتر بقى؟ مين الريكارنت ولا الفيجاس؟ لا الريكارنت انجل نيرف انجري اكتر بكتير من الفيجاس، وهنقول ده ليه اسم وده ليه اسم دلوقتي. طيب كويس قوي. طب مين الاكتر بقى؟ احنا قلنا ان هي ناحيه واحده اكتر، يمين ولا شمال؟ قال لك بص الليفت باراليسيس اكتر. تمام؟ اشمعنى؟ ليه الناحيه الشمال اكتر؟ لان العصب الليفت ريكارنت لارينجيال نيرف زي ما انا قلت في الاناتومي لونجر كورس، اطول بكتير من الرايت، فبيبقى عرضه اكتر للتروما. الرايت ريكارنت لارينجيال نيرف بينزل يلف حوالين السب كليفيان ويرجع تاني، لكن الليفت بيلف ينزل يلف يخش الشيست. تمام؟ يخش الميدياستاينم ويلف حوالين الارش فاطول بكتير، فبالتالي بيبقى عرضه اكتر للتروما، وبالتالي اقدر اقول ان الليفت فوكال كورد باراليسيس اكتر تمام من الرايت. تمام؟ بكتير. طيب كويس قوي الكلام ده. يبقى دي شويه كده ايه معلومات بقى. تعال احنا موضوعنا الرئيسي ان في حاجه منهم باظت، يا الريكارنت باظ هنعرف لسه ايه الاسباب، يا الفيجاس باظ هنعرف ايه اسباب ان هم باظوا بقى دلوقتي. بس الاول عايزين نشوف الريكارنت لارينجيال نيرف العلماء سموه ايه. قال لك بص هو لو الريكارنت اتقطع، انا لسه قايل الريكارنت ده بيغذي ايه؟ بيغذي كل العضلات ما عدا الكريكوثايرويد. يعني العضله الوحيده في الريكارنت اللي هتفضل شغاله، الريكارنت لارينجيال نيرف انجري ده العضله الوحيده بتلاقي عضله الايه؟ تمام؟ الكريكوثايرويد. فبتلاقي وضع الفوكال كورد عامل كده. تمام؟ ادي يا عم وضع الفوكال كورد. ايه الوضع ده بقى؟ تمام؟ ده وضع الادكشن. يعني ليه؟ قال لك اصل في الريكارنت لارينجيال نيرف انجري ده تمام كل العضلات باظت ما عدا عضله واحده اللي هي الكريكوثايرويد. والكريكوثايرويد دي كانت بتعمل ايه؟ الكريكوثايرويد دي كانت بتعمل ادكشن. فلما الريكارنت يتقطع العضله الوحيده اللي شغاله اللي هي عضله الكريكوثايرويد هتقوم مقربه التو فوكال كوردس من بعض كده بالمنظر ده. تمام؟ يبقى بناء على الوضع ده تمام ايه اللي باظ؟ انهي عضلات باظت؟ الابدكتور. فهم قايل كده تمام ان سميناه ابدكتور باراليسيس. يبقى الاسم الثاني للريكارنت لارينجيال نيرف تمام ابدكتور باراليسيس. ليه ابدكتور باراليسيس؟ لان العيان تمام او وضع الفوكال كورد وضع الابدكشن قريبين من بعض. يبقى اللي باظ ايه؟ الابدكتور. يبقى انا لما اجي اقول لك الريكارنت لارينجيال نيرف تمام ممكن ما اقولش الترم ده واقول الترم ده واقول ابدكتور باراليسيس. يبقى انت فاهم ان الريكارنت هو اللي باظ. طيب تعال نشوف الفيجاس بقى. الفيجاس يا باشا كل العضلات باظت. يعني هنا في الهامش هنا
تمام. العضله الوحيده اللي شغاله معاك الكريكوثايرويد، تمام، يعني الكريكوثايرويد دي شغاله معايا، تمام، مفيش فيها مشكله، تمام، دي العضله الوحيده اللي شغاله معايا. لكن هنا كل الماسلز كل سنه وانت طيب، يعني مفيش ولا عضله شغاله. طب بالتالي الفوكال كورد هيبقى وضعه ازاي؟ ومفيش ولا ابدكشن، ولا هو تحت تاثير الابدكشن، ولا هو تحت تاثير الادكشن، يعني ولا هو مفتوح قوي، ولا هو مشدود للنص، تمام، ولا مفتوح ولا مقفول. فبنلاقيه وضعه في النص كده، تمام، بنلاقي وضع الفوكال كورد بالمنظر ده. فده سميناه ايه؟ ده سميناه، تمام، انترميديت كادافيريك بوزيشن، يعني ده وضع الانسان المتوفي اصلا. الانسان بعد ما يموت الفوكال كوردز بتاعته بتبقى كده، تمام، ولا مفتوحه ولا مقفوله، هي في النص. يعني ده الوضع الطبيعي بتاعها، لو هي مش تحت تاثير اي عضلات ولا ابدكشن ولا ادكشن، فده الوضع الطبيعي بتاعها. بس الوضع الطبيعي ده، تمام، يعتبر قدامك ايه اللي قدامك؟ الابدكشن. يعني انت يعتبر دلوقتي البوزيشن اللي قدامك ده ابدكشن، صحيح مش فول ابدكشن، مش مفتوحين على الاخر، بس الوضع اللي قدامك ده ابدكشن. وعلى هذا الاساس سمينا، تمام، الاسم ايه؟ الدكتور باراليسيس. يبقى لا اقدر اقول دلوقتي، تمام، ان الريكارنت لارنجيال نيرف ده ليه اسم تاني اسمه الابدكتور باراليسيس، تمام، اسمه الابدكتور باراليسيس. وان الفيجاس ده ليه اسم تاني اسمه الادكتور باراليسيس، الادكتور باراليسيس. واحد هيقول لي لا استنى كده يا دكتور، عشان ايه احنا مش فاهمين الحته دي، عايزين نفهم الحته دي. يعني ايه الكلام ده بقى؟ يعني ايه، تمام، ادكتور باراليسيس وده ابدكتور باراليسيس؟ ده فهمناه خلاص. الريكارنت، تمام، اتقطع، ففي عضله واحده اللي ما بتتغذاش بيه، الكريكوثايرويد، والكريكوثايرويد دي بتعمل ادكشن. فلما الريكارنت ده يبوظ هتلاقي وضع الفوكال كورد كده، اللي هو ده سميناه ايه؟ وضع الادكشن. يبقى ايه اللي باظ؟ ادام هو عامل كده، يبقى اللي باظ العضلات الثانيه، الابدكتور. يبقى عشان كده سميناه ابدكتور باراليسيس. الفيجاس بقى لا، الفيجاس، تمام، المفترض ان الاسم ده غلط، لان الفيجاس بيغذي العضلات كلها، مفيش ولا عضله شغاله. فبالتالي المفترض الاسم الصح ابدكتور اند ادكتور باراليس. يعني المفترض ان انا اقول ابدكتور اند ادكتور، الاثنين بايظين. بس هو زمان، تمام، سموه ايه؟ زمان سموه ادكتور بس. زمان، تمام، سموه الدكتور بس، تمام، يعني هو اتسمى بالغلط من زمان الدكتور باراليس ولزقت فيه، بس الاسم نفسه مش صح 100%. ليه؟ لان المفروض الاثنين باظوا. امال هم سموه كده على اساس ايه؟ على اساس وضع الفوكال كورد، ان وضع الفوكال كورد يعتبر وضع الابدكشن، مع ان هو مش تحت تاثير الابدكشن ولا الادكشن. ده وضع الانسان المتوفي اللي العضلات فيه مش شغاله اصلا. فالفوكال كورد ده الوضع الطبيعي بتاعه لو مش تحت اي تاثير من عضلات، يعني ما فيش ولا ابدكشن ولا ادكشن شغال، ده الوضع بتاعه. فهم قالوا يبقى ده ابدكشن، يبقى اللي باظ الادكتور ولزق في الاسم، بس الاسم مش صح. طيب تعالى ناخد الايتيولوجي بقى. الايتيولوجي ده هرسم له رسم. بصوا يا جماعه باختصار شديد جدا، انا عندي ده البرين ستيم، تمام. البرين ستيم ده فيه النيوكليوس الخاصه بالفيجاس، تمام، في النيوكليوس الخاصه بالفيجاس اللي هو نيوكليوس نيرف رقم 10، بيسموها نيوكليوس امبيجيوس اللي عايز يعرف يعني. وعندي هنا الناحيه اليمين في مخ، والناحيه الشمال برضو في الكورتكس، في كورتكس يمين وكورتكس شمال. طيب المفترض ان النيوكليوس بتيجي، تمام، بيجي لها سبلاي من ناحيتين، يعني كل نيوكليوس بيجي لها سبلاي من الناحيه دي ومن الناحيه دي، كويس قوي. فقال لك بص بقى، وبعد كده النيوكليوس ده بيطلع منها العصب. العصب ده بعد كده بيعدي من خرم كده، تمام، خرم هنا، ويدخل بعد كده فين؟ تمام، ويدخل العصب بعد كده في النك. الخرم ده اللي هو الفتحه اللي بيعدي منها، تمام، اسمها الجاجولار فورامين، اسمها الجاجولار فورامين، تمام، اللي بيعدي بيخرج منها من الكرينيال كافيتي، وعايز يسيب بقى الكرينيال كافيتي ويدخل على النك.
بيخرج من او بيليف الكرينيال كافيتي من الجاجولار فورامين. كويس قوي. وبعد كده بقى ده الجزء اللي في النك اللي هو دخل الرقبه خلاص بقى. طيب حلو قوي. فقال لك الايتيولوجي بتاعي او الاسباب بتاعتي ممكن تبقى المشكله هنا، يعني المشكله على مستوى الكورتكس، تمام، المشكله فوق هنا في المخ، فده سميناها كورتيكال، تمام، او سميناها سوبرا نيوكليار. دي سميناها كورتيكال او سوبرا نيوكليار، يعني الليجن على مستوى البرين، تمام. طب ده ايه رايكم؟ ده يعني هيبوظ اللارنكس. هو الفيجاس ده مبدئيا لازم تبقوا عارفين حاجه، الفيجاس ده هو بيغذي طلق العضلات الخاصه بثلاثه اورجنز مهمين في الاي ان تي، يعني بيغذي عضلات اللارنكس، تمام، وبيغذي عضلات البلعوم الفارنكس، تمام، وبيغذي عضله مهمه بتساهم ان الاكل ما يرجعش لمناخيرك وانت بتاكل، اسمها السوفت بلد. يعني الفيجاس بيغذي الثلاث عضلات دول. طيب انا لو واحد جالي بستروك، عنده رايت سايدد ستروك، تمام، هل معنى كده والرايت ستروك ده ضارب الاريا اللي طالع منها، تمام، الفايبرز الخاصه بكرينيال نيرف رقم 10، تمام، اللي هو الفيجاس، فهو عنده ستروك في الحته اللي طالع منها الايه، تمام، الفيجاس، او اللي طالع منها الفايبرز الخاصه بالفيجاس. ايه رايكم؟ هيحصل باراليسيز للاعضاء دي، يعني الاعضاء دي هتبوظ. ما هو الفيجاس كده، تمام، باظ. لا، عشان يحصل باراليسيز لازم الناحيه الثانيه تبوظ. اشمعنى؟ اصل النيوكليوس دي واخده من ناحيتين، فلو ناحيه باظت ما الناحيه الثانيه بتجيب. يبقى يا جماعه الكورتيكال ليجن، تمام، الكورتيكال ليجن او السوبرا نيوكليار ليجن مثال عليها الجلطات المخيه او الستروك، تمام، دي رير ان هي تعمل باراليسيز، تمام، فيري رير ان هي تعمل فوكال كورد باراليسيس او لارينجيال باراليسيس. ما هو الفوكال كورد باراليسيس ده اللي هو اللارنكس، يعني اللي هي عضلات اللارنكس. فقال لك لا، مش هيحصل باراليسيس، لان عشان يحصل باراليسيس محتاجه ايه؟ بايلاترال سيمتريكال ليجن، لان محتاجه، تمام، تو ليجن، تمام، على الناحيتين، تمام، في نفس المكان، تمام. وده صعب او مستحيل، يعني فيري فيري رير ان واحد يجي له جلطه على الناحيه اليمين او مثلا هيموريدج على الناحيه اليمين في المكان اللي طالع منه الفايبرز بتاعت الفيجاس، وفي نفس المكان الناحيه الثانيه. طب ده صعب قوي. فالكورتيكال ليجن غالبا ما بيعملش فوكال كورد باراليس. انزل تحت شويه، لو هنا على مستوى النيوكليوس، على مستوى النيوكليوس ده بنسميه نيوكليار ليجن، تمام، على مستوى النيوكليوس ده بنسميه نيوكليار ليجن. طبعا انت خبطت النيوكليوس فاكيد العصب باظ فاكيد هيحصل باراليسيس. يبقى في الحاله دي يا جماعه في النيوكليار ليجن هيحصل باراليسيس اكيد، تمام، هيحصل باراليسيس. ليه بقى؟ لان انت خبطت النيوكليوس نفسها، فالناحيه المتاثره خلاص هيحصل فيها باراليسيس. هيحصل باراليسيس على نفس الناحيه، لو الناحيه، تمام، الشمال هيحصل على الناحيه الشمال، لو الناحيه، لان ده لور موتور زي ما انتوا خدتوهم على مستوى النيوكليوس، فكده كده هيحصل باراليس لان النيوكليوس نفسها باظت، تمام. فكده كده في باراليس، على عكس الكورتيكال او السوبرا نيوكليار، لانه اللي فوق المستوى اللي فوق النيوكليوس لا، ده لازم الناحيتين، فصعب يعمل باراليس. كويس قوي. النيوكليار ليجن طبعا اي ليجن على مستوى البرين ستيم، مثلا هيموريدج، تيومر، تمام، ستروك جت في الحته دي، اي حاجه. طيب ثالث حاجه بقى، تمام، على مستوى الجاجولار فورامين، يعني الخبطه جت هنا، تمام، ما هو الجاجولار فورامين ده في البيز اوف ذا سكال. فايه مشاكل الجاجولار فورامين بقى؟ مشاكل الجاجولار فورامين عد معايا بقى، تمام، واحده واحده كده. اولا ممكن فراكشر بيز، يعني واحد عمل حادثه والبيز اوف ذا سكال حصل فيه فراكشر، خدنا مثال عليه في الاير اللي هو التيمبورال بون فراكشر، دي من جزء من البيز اوف ذا سكال، ففراكشر بيز اوف ذا سكال، تمام، ده واحده. الحاجه الثانيه الجاجولار فورامين ده قريب جدا من الاير، يبقى انا لو انا عندي اوتايتس ميديا، مثال عليها اللي خدناها الوحشه قوي اللي بتنتشر اللي اسمها الكوليستياتوما، او عندي تيومر في الميدل اير زي جلوماس، او عندي انفكشن في الميدل اير وانتشرت، اي مشكله في الميدل اير او في الانر اير ممكن سهل تلط الجاجولار فورامين ده، تمام. عندي، تمام، في هنا برضو ممكن يبقى برين تيومر، تمام، برين تيومر جاي في المنطقه
في البوستيريور فوسا او في الاوكسيبيتال لوب، فقريب جدا من الجاجولار فورامين. عندي مننجايتس، اي حاجه بقى على مستوى مننجايتس، انكفالايتس، اي حاجه. يعني الجاجولار فورامين ليجن تمام حاجه قريبه من الجاجولار فورامين، سواء في المخ تيومر تمام، مننجايتس انكفالايتس في المنطقه دي، سواء فراكشر بيز، سواء مشاكل في الميدل اير او في الانر اير قريبه جدا من الجاجولار فورامين اللي موجود في البيز اوف ذا سكال. كويس. اخر حاجه بقى اللي هو تمام المشاكل اللي في النك تمام، او بيسموها سيرفايكال ليجنز تمام. المشاكل اللي ايه؟ المشاكل اللي في النك او بيسموها سيرفايكال ليجنز تمام. عايزين نصغر بس شويه. او المشاكل فين يا جماعه؟ اللي في النك هنا، دي اسمها الايه؟ الجاجولار فورامين ليجن. بعد مشاكل الجاجولار فورامين في النك اللي هي السيرفايكال ليجنز تمام. سيرفايكال ليجن يعني العصب بقى الفيجاس او الريكارنت اتخبط في النك، وده اشهر مكان او ده اشهر ايتيولوجي. يبقى انا عندي كام ايتيولوجي تمام؟ 1 كورتيكال تمام، 2 نيوكليير، 3 تمام على مستوى الجاجولار فورامين وعرفنا امثله عليه، 4 على مستوى تمام النك، ومثال عليها ايه بقى؟ تروما في النك، واحد خبطك بمطوه في رقبتك قام جايب لك العصب العاشر وهو معدي كده في النك، او جاب الريكارنت. واحد عمل جراحه، واشهر جراحه بتتعمل هي الثايرويد، بس تعرف في الثايرويد ان الثايرويد مخالف للقاعده. احنا قلنا ان الليفت اكتر من الرايت، بس في الثايرويد سيرجري الرايت اكتر من الليفت. يعني الرايت هنا اكتر من الليفت. العصب اليمين الرايت ريكارنت بيتخبط في عمليه الثايرويد لما العيان عنده مثلا ثايرويد تيومر، عنده مالتي نوديولار جويتر وعامل كومبليكيشن، عنده توكسيك نوديولار جويتر، اي انديكيشن للثايرويد سيرجري تمام. خد بالك ان انت ممكن تضرب العصب اللي هو اسمه ريكارنت رانجيال نيرف، والعيان يخرج بعدها بهورسنس اوف فويس نتيجه الفوكال كورد باراليسيس تمام. بس المشكله كلها الرئيسيه ان انت خد بالك من العصب اليمين مش الشمال، دي بتيجي ام سي كيو. الرايت اكتر في الثايرويد سيرجري بيتخبط اكتر من الليفت لانه اقرب كاناتومي يعني. طيب يبقى ممكن تروما، ممكن سيرجري، ممكن تيومرز تمام، ممكن ليمفينودز ضغط على تمام العصب، تيومر مثلا مالجنانت ثايرويد وراشق في العصب تمام، عنده اورتيك انيوريزم مثلا تمام، عنده كاروتيد انيوريزم في اي شريان قريب وضغط على العصب. يبقى مشاكل النك كتير، وده اشهر اصلا ايه تمام سبب، يعني ده من اشهر الاسباب. لو انا ما لقيتش حاجه خالص بقى تمام بنحط طبعا سبب، يعني في حاجات كتير ما بنلاقيش فيها اسباب تمام. بيبقى العيان عنده فوكال كورد باراليسيس وزود تمام ديتكتد كوز، ما لقيتش اي سبب، فده يعتبر ايديوباثيك تمام، بنسميه ايديوباثيك كوز، ما لقيناش اسباب. يبقى لما اجي اقول لك الايتيولوجي بتاع الفوكال كورد باراليسيس ايه، او اسباب الفوكال كورد باراليسيس ايه، اولا الخبطه على مستوى المخ او بنسميها كورتيكال او سوبرا نيوكليير، ودي فيري رير ان هي تعمل باراليسيس تمام. والباراليسيس ده حط في دماغك ان هو 3 اورجن، فارنكس ولارنكس وسوفت بالات، صعب جدا لانها محتاجه بايلاترال سيمتريكال ليجن وده صعب. تاني مشكله او تاني ايتيولوجي ان الخبطه تبقى على مستوى النيوكليوس، ودي بنسميها نيوكليير ليجن، ودي هتعمل باراليسيس طبعا ما فيش فيها مشكله تمام. واي ليجن يجي في منطقه البرين ستيم. تالت حاجه الجاجولار فورامين ليجن، سواء مشاكل في الاير او سواء مشاكل في المخ تمام برضو هتاثر، او سواء فراكشر بيز اوف ذا سكال. مشاكل السيرفايكال ان المشكله تبقى على مستوى، او الانجري حصل على مستوى النك او بيسموها سيرفايكال ليجن. اشهر مثال عليها الثايرويد سيرجري، بس الثايرويد سيرجري بتعمل رايت اكتر من ليفت تمام. ما لقيناش اي اسباب خالص، دي تعتبر ايديوباثيك كوزس. يبقى ده الايتيولوجي بتاع الفوكال كورد باراليسيس. لو انا جاي لعيان شكيت ان هو فوكال كورد باراليسيس، هاو تو دايجنوز، يعني انا اشخص الحاله دي ازاي او ايه اللي اعمله له؟ المفترض ان انا باخد هيستوري كويس تمام، الكلينيكال، الجزء الكلينيكال بتاعي تمام، ان انا بكشف عليه واخد هيستوري كويس وايه اللي حصل له بالظبط، هل جاله جلطه
تمام، هل اتخبط، هل عمل عمليه في رقبته، هل في مشاكل في الغده الدرقيه، فباخد كلينيكال كويس هيستوري. وبعد كده بطلب تحاليل كامله، سواء صوره دم، كرياتينين، ثايرويد طبعا بالذات. بعد كده بطلب اشعات راديولوجي. الراديولوجي طبعا محتاج ان انا لو انا شكيت من خلال الهيستوري ان الراجل ده فيه ممكن يبقى فيه حاجه على مستوى السي ان اس، فممكن اطلب سي تي برين او ام ار اي على البرين. تمام، ده ممكن طبعا نطلبها. ممكن اطلب ثايرويد الترا ساوند او عايز اطمن على الغده الدرقيه لو انا شكيت ان في مشكله في الشيست. والشيست طبعا يا جماعه حط في دماغك زي ما قلنا، تمام، ان الثايرويد سيرجري او لو عمليه في الثايرويد هتخبط العصب اليمين. لو في مشكله في الشمال، تمام، يعني العيان جاي لك بمشكله ليفت، تمام، المشكله الليفت دي، تمام، تدور فيها على شيست كوز. لان زي ما انا قلت ان الليفت ريكارنت بينزل بيخش الميدياستاينم وبيلف حوالين الارش بتاع الاورطه فبيوصل للقلب. فممكن يكون الليفت ده مضغوط عليه بحاجه بميدياستاينال ماس، ليفت اتريال انلارجمنت، تضخم في الليفت اتريوم، عنده تيومر في القلب، عنده تيومر في الميدياستاينم، اي حاجه ممكن تضغط عليه. فالشمال، تمام، العصب الشمال يتخبط مع الشيست كوزس، العصب اليمين يتخبط مع عمليه الثايرويد. مهمه ام سي كيوات. فانا يا باشا لو انا العيان جاي لي بشلل، تمام، على الليفت فوكال كورد او الفوكال كورد الشمال، تمام، ده ممكن اطلب له سي تي شيست، تمام، اطلب له ام ار اي على الشيست لان هدور على شيست كوز. وبعد كده ممكن اعمل له بقى اندوسكوبس او مناظير، تمام، محتاج نعمل منظار على النوز، تمام، عشان اكسكلودد تيومرز. برضو محتاج منظار على الفارنكس، النيزوفارنكس، منظار على اللارنكس، منظار للتراكيه، منظار للاسوفيجاس، محتاج بان اندوسكوبي، محتاج مناظير في المواسير اللي فوق دي كلها عشان اكسكلود اي تيومر قريب عامل انفلتريشن في الفوكال كورد. يعني لو انا ما لقيتش اي اسباب واضحه يبقى ممكن يكون في اي تيومر، سواء تيومر في الاسوفيجاس، تيومر في الفارنكس، تيومر في حاجه في النوز. بخش بقى ادور على المشاكل بالظبط ايه واقيم الحاله كامله بالمناظير. يبقى انا تشخيصي، تمام، كلينيكال لاب راديولوجي اندوسكوبي. زي اي حاله بنبتدي معاها، تمام، من الكشف اول حاجه، وان انت تاخد هيستوري، تمام، تطلب تحاليل على حسب الحاله، تعمل اشعه على حسب الهيستوري بتاع الحاله، شوف هتحتاج تعمل مناظير ولا لا. تمام، يبقى انا كده يا جماعه خلصت، تمام، اللي هو موضوع مهم قوي اسمه فوكال كورد باراليسيس. فوكال كورد باراليسيس ده من الموضوعات المهمه اللي بتتكرر كتير في الامتحانات. طيب في تجميعتين بقى عايزين نقولهم كده كمان عشان ننهي اللارنكس. تجميعه اسمها تجميعه الاسترايدر. يعني احنا كده خلصنا امراض اللارنكس، تمام، اللارنجايتس والفوكال كورد باراليسيس. طيب في تجميعه اسمها الاسترايدر وتجميعه ثانيه اسمها الهورسنس اوف فويس. دول التجميعتين اللي عليكم. يعني ايه سترايدر ايس اصلا؟ يعني هاي بيسال في الشفوي كديفينيشن هو هاي بيتشد، صوت رفيع. هاي بيتشد يعني هاي فريكوانسي، يعني صوت زي صوت الستات كده، بيبقى صوت رفيع. هاي بيتشد فويس، بس مش فويس بقى، هو مش صوت، هو نويزي بريسنج. يعني مش شرط العيان، يعني الاسترايدر ده ما بيتسمعش لما العيان يتكلم، لا، والعيان نايم كده في السرير ما بيتكلمش بتسمع الاسترايدر ده صوت نفس. انا بتكلم كلام واضح اهو. في ناس تقول لك في التعريف هاي بيتشد فويس وتقول لك انا غلطت ليه؟ لا، هو هاي بيتشد نويزي بريسنج، تمام، هو صوت نفس ديو تو، تمام، باسج، نتيجه لمرور الهواء، باسج اوف اير فلو، تمام، تيار الهواء، ويزن، تمام، partially obstructed airway او obstructed airway. مرور الهواء في ممر هوائي ضيق، تمام، هيعمل صوت. الصوت ده صفاره اسمه الاسترايدر، عشان تبقوا فاهمين كده. يبقى يا جماعه، تمام، الاسترايدر ده يحصل ليه؟ نتيجه قفله على مستوى الماسوره الهوائيه. طب ما القفله دي يا دكتور، ما الماسوره الهوائيه دي كبيره، ممكن لارنكس، ودي بتبقى مشاكل بتوع انف واذن. طب ما ممكن تبقى مشاكل لور بقى شويه، يعني على مستوى التراكيه مثلا، او على مستوى البرونكاي، تمام، تحت خالص. كل ده اي قفله على اي مستوى او على اي مستوى من المستوى الاير واي، سواء ابر اير واي زي اللارنكس
او لور ايرواي زي التراكيه والبرونكاي، دول يا جماعه تعمل سترايدر. يعني الاسترايدر مش سببه في اللارنكس بس، لا الاسترايدر ممكن يبقى سببه في التراكيه، ممكن يكون سببه في البرونكاي تحت. هي قافله عملت صوت، تمام، الصوت ده صوت نفس يعني، والعين بيتنفس كده وهو من غير ما يتكلم انا بسمعه، دي مهمه جدا. طيب مش صوت ما بيتسمعش، او الصوت ده مش تغير في الصوت، ده مش فويس، ده صوت نفس، تمام، نتيجه مرور الهواء في ممر ضيق، وده منطقي، حته ضيقه يعدي فيها الهواء هتعمل صوت. طيب تعالى بقى نشوف حاجه كده، هنشوف تجميعتنا، هنقسمها الى مشاكل في اللارنكس، ادي اول حاجه، تمام، ومشاكل في التراكيه، تمام، ممكن قفله على مستوى التراكيه، تمام، وممكن قفله على مستوى البرونكاي، تمام. يعني لما اجي اقول enumerate causes of stridor او اسباب الاسترايدر ايه، تمام، تقسمها لي كده، تمام، تقسمها لي اسباب على مستوى اللارنكس، اسباب على مستوى التراكيه، اسباب على مستوى البرونكاي. اسباب على مستوى اللارنكس حط لي كلمه 60 congenital trauma inflammatory neoplastic، تمام. كونجينيتال، في مشاكل كونجينيتال كتير قوي بتحصل في اللارنكس، اشهرها اللارنجيوماليشيا. اللارنجيوماليشيا ده يا جماعه بيبقى ده اولا كفايه ان انت تعرفه لي، تمام. هي الكونجينيتال انوماليز كنا زمان بنشرحها بالكامل، بس اللارنجيوماليشيا هو ده بيبقى عباره عن ضيق في الانلت. المشكله كلها العيان مخلوق بكونجينيتال ابنورماليتي في الانلت، مدخل اللارنكس بدل ما واسع كده، لا المدخل ضيق خالص. ارسمه لك يعني عشان تبقوا عارفين بس اشهر كونجينيتال انومي. المفترض مدخل اللارنكس انا ببص عليه من فوق، فبلاقي ده قدام ابيجلوتس، اتنين ورا اريتينويد، وعلى اليمين وعلى الشمال الحاجه اللي بتمسكهم في بعض اللي اسمها الايري ابيجلوتيك فولد او ايري ابيجلوتيك ليجامنت. شايف الانلت هنا واسع قد ايه؟ ده المدخل اللي بيخش منه الهواء. طب تعالى بقى نشوف اللارنجيوماليشيا عامل ازاي. شوف اللارنجيوماليشيا عامل ازاي، تمام. اللارنجيوماليشيا ده منظر الانلت، ده الابيجلوتس. الابيجلوتس شايف الشكل بتاعه، بدل ما كان شكله عادي لا بقى شكله شبه الايه، الاوميجا، تمام. وده اهي بدل ما هي كده كبرت قوي، حجمها كبر، تمام، وبدل ما هو ده طويل قصير، تمام، قصير كده. فالانلت بدل ما كان واسع كده، الانلت هنا ضيق خالص، تمام. فده على طول بنسميه ايه، ده اسمه لارنجيوماليشيا، وده ذا كومونست كونجينيتال انوملي، ده اشهر كونجينيتال انوملي اصلا بيجي في اللارنكس كله. فاي مشكله كونجينيتال ممكن تعمل كده. ممكن يبقى فيه حاجه اسمها كونجينيتال ويب ده يا جماعه بدل ما التو فوكال كورد بيبقى المسافه اللي ما بينهم او الفراغ اللي ما بينهم مفتوح، لا بيبقى في قشره، تمام، ما بين التو فوكال كورد. يعني على نفس الرسمه كده، ده بص كده، يعني ده الفوكال كورد اهو، ده الفوكال كورد، تمام، بالمنظر ده كده، ده التو فوكال كورد. الطبيعي ان ما يبقاش بينهم حاجه، لا تلاقي ما بينهم ممبرين كده، تمام، حاجه قافله ما بينهم، ما حصلش كاناليزيشن، ده بنسميه تمام ويب، تمام. وساعات في كونجينيتال انوملي وحش قوي اسمه سب جلوتيك ستينوز، سب جلوتيك ستينوز، تمام. سب جلوتيك ستينوز ده بيبقى ضيق في السب جلوتيك اريا، الحته اللي في اسفل اللارنكس او الاريا اللي في نهايه اللارنكس ضيقه جدا، اكتر ما هي ضيقه. ده كلها كونجينيتال انومليز. الحاجه الثانيه تروما. التروما دي ممكن يكون فورين بادي دخل اللارنكس، تمام، واد او عيل صغير جاب مثلا كوين وقام حاططها في زوره، عمله معدنيه واتحشرت في اللارنكس، دي بتحصل كتير وبيجروا بيها على الطوارئ طبعا. الحاجه الثانيه ممكن جراحه، تمام، يعني جراحه هي اللي عملت اديمه مثلا في اللارنكس، كان بيعمل اي عمليه في اللارنكس، او تروما، حادثه عربيه او ايا كان اكسيدنتال تروما. الحاجه الثانيه انفلاميشن، اي انفلاميشن في اللارنكس، تمام، انفلاميشن في اللارنكس بانواع اللارنجايتس بقى اللي خدناها كلها. طيب او اديمه، حصل اديمه في اللارنكس نتيجه مثلا استنشاق هواء ساخن، نتيجه للسموكينج، نتيجه للكحول، فاللارنكس ورم، تمام. او تيومر، التيومر ده في منه بيناين تيومر، تمام، وده اسمه بابيلوما، تمام، بيبقى اسمه سوليتاري بابيلوما واحده بتيجي في الفوكال كورد. او تمام ممكن يبقى مالجنانت ده بنسميه الكانسر لارنكس، تمام، بنسميه الكانسر لارنكس. هزود على تمام الان ده اهي، مش احنا قلنا ده نيوبلازم، هنحط 2 ان كمان، نيوروجينيك،
تمام. نيوروجينيك يعني ايه نيوروجينيك؟ يعني حصل تمام فوكال كورد باراليس، العصب اتقطع يعني، تمام، ده برضه هيعمل سترايد. طيب او نيورو ماسكولار، تمام، ممكن المشكله في العضلات، تمام، المشكله في العضلات اللارنكس نفسها زي مثلا المياسينيا ولا حاجه، يبقى ممكن نيوروجينيك، ممكن نيورو ماسكولار، ممكن ما لقيتش سبب خالص ويكون سبب فانكشنال، وده بيبقى مصحوب مع بعض الامراض النفسيه. يعني مع بعض الامراض السايكاتريك ديس اوردر بيبقى في ضيق ساعات كده في اللارنكس، تمام، ده بنسميه فانكشنال ديس اوردر، لان ما بيبقاش في اي سبب وظيفي او سوري ما بيبقاش في اي سبب عضوي، فبنقول ده سبب وظيفي، وده بيبقى مرتبط غالبا مع السايكاتريك ديس اوردر. يبقى انا قصدي اقول ان اسباب اللارنكس هي يا جماعه نفس التجميعات اللي بنقولها 60. ايه اللي يعمل، ايه اللي ممكن يجمع، اللي يعمل سترايدر ويكون سببه في اللارنكس؟ حط لي كونجينيتال وعرفنا عليها تمام شويه حاجات اشهرهم اللارنجيوماليشيا، التروما، فورين بادي، الانفلاميشن والاديما، ألسرز، نيوبلازم، بيناين مالجنانت، ما تنساش كمان نيوروجينيك، وما تنساش ممكن نيوروماسكولار وفانكشنال. طب في التراكيه كذلك ممكن كونجينيتال، تمام، اتريزيا مثلا، مولود بالتراكيه مقفوله، ممكن تروما، فورين بادي برضو اتحشر في التراكيه، ده بيبقى اشهر في الكبار، تمام، اوكي، اشهر في الادلت شويه. كونجينيتال تروما انفلاميشن، تمام، ممكن انفلاميشن في التراكيه، ممكن تمام نيوبلازم، ممكن متاسف، ممكن انفلاميشن، ممكن نيوبلازم، تمام، يعني ممكن يكون في تيومر او حاجه موجود برضو في التراكيه، او الاغلب الاسباب ان بيبقى في حاجه عامله عليها كومبريشن، يعني دي اشهر الاسباب، ان ما بيبقاش غالبا مشكله في التراكيه على قد ما بيبقى حاجه زنقه عليه. طب هي التراكيه الكورس بتاعها ايه؟ هي ماشيه اول حاجه في النك، فممكن حاجه في النك تضغط عليه، يعني ممكن يكون في مشكله في النك. ايه اشهر حاجه تضغط عليها في النك؟ طبعا لا ليمف نود لا ثايرويد، دي اشهر حاجه، تمام. طب بعد كده بتروح فين؟ بعد كده بتنزل ريترو ستيرنال، بتعدي تحت الاسترنال، تمام. طب ما في حاجه تضغط عليها في المنطقه دي؟ الريتروسترنال جويتر، طبعا الريتروسترنال جويتر ده يعمل كده، تمام، عنده جويتر وكمل ريتروسترنال وضغط على التراكيه. طيب او حاجه اسمها سايميك سويلنج، في غده تمام ليمفاويه تحت تمام الاسترنم، بتبقى يعني سكارد في الادلت على قد ما بتبقى كبيره قوي في الاطفال، تمام. السايميك سويلنج ده غالبا بيبقى مالجنانسي، يعني غالبا لو في سايميك سويلنج غالبا بيبقى مالجنانت تيومر وبيبقى وحش قوي وبيضغط على التراكيه. او ممكن تبقى المشكله بقى في الميدياستاينال تحت خالص، في الميدياستاينال حاجه ضغط عليها زي مثلا غالبا ال ايه انلارجمنت، لو الليفت اتريوم كبر قوي في حالات الهارت فيلير وحالات الميترال ستينوزس والكلام ده، تمام. لو حاجه زي الميدياستاينال تيومر طبعا which is common، وغالبا بتبقى غالبا مالجنانسي وحش برضو، بيبقى كانسر وحش ما بيبقاش بيناين. يبقى يا جماعه اشهر اسباب التراكيه غالبا ان بيبقى في حاجه زنقه عليه من بره، حاجه ضغط عليها من بره، سواء حاجه في النك زي ليمف نود او ثايرويد بتضغط عليها، ده مشهور قوي، او في منطقه الريتروسترنال سواء ريتروسترنال جويتر او سايميك سويلنج، او في منطقه الميدياستاينم زي الريفت ايه او الليفت اتريال انلارجمنت، او لو في ميدياستاينال تيومر او ليمف نود او انيوريزم في الاورطه او اي حاجه. في البرونكاي غالبا تمام، في البرونكاي ممكن يبقى في فورين بادي، وده اشهر في الادلت. الفورين بادي لو هيتحشر غالبا بيتحشر في الرايت برونكس في الادلت. طيب في الاطفال غالبا الفورين بادي بيتحشر في اللارنكس لانها بتبقى ماسوره ضيقه خالص. طيب بعد كده في اسباب تانية ممكن تيومر برضو، ممكن انفلاميشن، تمام. واشهر انفلاميشن بالانفلاميشن الحساسيه الصدر المشهوره قوي اللي اسمها برونكيال ازمه، برضو ممكن يكون كومبريشن فروم اوتسايد. يبقى يا جماعه القصد اقول لما انا اجي اجمع واطلب منك enumerate causes of stridor، تمام، نعرف الاول ان هو هاي بيتشد نويزي بريسنج، تمام، ده صوت نفس مش صوت عيان وهو بيتكلم نتيجه لمرور الهواء في ممر ضيق، ممكن يبقى مشكله في اللارنكس، او ممكن تبقى مشكله في التراكيه، او ممكن تبقى مشكله في البرونكاي، وتبتدي تانيومريت تمام اسباب تحتها.
حط في دماغك بقى، انا قلت لك تمام ان الاسترايدور ده ممكن يبقى انسبيراتوري، تمام، يعني غير تقسيمه الايتيولوجي، تقسيمه على حسب الفيز بتاع الريسبيريشن، يعني بيحصل في انهي فيز. هل بيحصل اثناء الانسبيريشن فده بنسميه انسبيراتوري سترايدور، هل بيحصل اثناء الاكسبيريشن فده بسميه اكسبيراتوري سترايدور، هل بيحصل في الاثنين فده بسميه باي فيزيك سترايدور. يبقى انا يا جماعه الاسترايدور ده ثلاث تام اسباب، او سوري ثلاث اشكال او ثلاثه تايمينج. لو بيحصل during الانسبيريشن بنسميه انسبيراتور، اكسبيريشن اكسبيراتور، الاثنين باي فيزيك. الانسبيراتور سترايدور ده بيحصل عاده في ايه بقى؟ ركز معايا، تمام، بيحصل في اللارنكس، في السوبراجلوتيك ليجنز، لو في تيومر مثلا او في اي حاجه، اي مرض في السوبراجلوتيك او اي مرض في الجلوتيك، تمام. لكن لو سب جلوتيك، السب جلوتيك هو اللي يعمل باي فيزيك سترايدور. يبقى دي نقطه مهمه جدا لازم تبقى عارفها، ان الانسبيراتور سترايدور ما بيحصلش الا، انا قلت لك لما جيت شرحت الاناتومي قلت لك اللارنكس 3 ريجون، سوبرا جلوتيك، جلوتيك، سب جلوتيك. اي مرض في السوبرا جلوتيك او جلوتيك يعمل لك انسبيراتور سترايدور، لكن لو مرض في السب جلوتيك يعمل لك باي فيزيك سترايدور. طيب دي معلومه. امال الاكسبيراتوري؟ لا، الاكسبيراتوري ده غالبا بيبقى السبب تحت، بيبقى السبب برونكيال كوز، تمام. يعني ده مش هتشوفه في الان تي اصلا، ده بيروح لدكتور شيست، لان غالبا بيبقى العيان مثلا عنده برونكيال ازمه اكساسربيشن او حاجه. يبقى في انسبيراتوري سترايدور، في اكسبيراتوري سترايدور، في باي فيزيك. بتوع الاي ان تي الانسبيراتوري والباي فيزيك. الانسبيراتوري ريجاردنج اللارنكس، تمام، يحصل في السوبراجلوتيك والجلوتيك. طب السب جلوتيك لا باي فيزيك. طب الاكسبيراتوري لا، ده مش تبعنا في الاي ان تي اصلا، ده شيست، لان بيبقى مشهور في البرونكيال كوزس، او ما بيحصلش الا في الاسباب البرونكيال اللي هي زي البرونكيال ازمه. طيب دي اول تجميعه. التجميعه اللي بعد كده يا جماعه تجميعه الهورسنس اوف فويس، تمام، واحد صوته رايح، تمام. يعني ايه اولا؟ ليه ديفينيشن، تمام. ده يا باشا بقى تغير في الصوت. يعني الهورسنس اوف فويس ده مش صوت نفس، لا ده صوت والعيان بيتكلم، كواليتي الصوت بتاعته، صوته اتغير، مش الصوت الطبيعي. بيقول لك ده صوته رايح، تمام. ايه بقى نوصفه؟ قال لك لو بيتشد فويس، صوت تخين، تمام، وفويس مش نويزي بريسنج، لو بيتشد فويس، تمام، اوكي. نتيجه لايه بقى؟ ديو تو افكشن، تمام، اوف الفوكال كورد، تمام. هو عباره عن تغير في الصوت، تمام، صوت بيتخن وبيبقى هارش فويس، تمام، صوت تخين ومرجلش كده، تمام، اللي هو يقول لك ده انت صوتك رايح، ديو تو افكشن اوف الفوكال كورد، نتيجه لافكشن. المشكله غالبا بتبقى ايه؟ جلوتيك، لازم الفوكال كورد يبقى فيه مشكله. لو حصلت سوبرا جلوتيك او سب جلوتيك ما يعملش هورسنس اوف فويس. هورسنس اوف فويس يعني صوته رايح. صوته رايح يعني ايه وصفها طبيا؟ لو بيتشد هارش فويس نتيجه للافكشن اوف الفوكال كورد. طب ايه اسبابه؟ واحد هيقول لي يا دكتور اكيد مبدئيا كده لارينجيال كوز، مشكله في اللارنكس، في الاحبال الصوتيه، يعني صح، تمام. يعني كل مشاكل اللارنكس تعمل، قال لك اي مشكله في اللارنكس تعمل، ما عدا اكسبت بقى، دي مهمه جدا، اكسبت اللي انا لسه بقوله لك. لو مشكله سوبرا جلوتيك لا، دي بعيده عن الفوكال كورد فمش هتعمل، او مشكله سب جلوتيك دي برضو مش هتعمل، ما هي بعيده عن الفوكال كورد. الجلوتيك بس، تمام، او الفوكال كورد لو في افكشن للفوكال كورد ده اللي يعمل، لو ما فيش افكشن للفوكال كورد ما يعملش، تمام. دي نقطه مهمه قوي. طيب الاسباب تاني يبقى عندي اول حاجه كل اللارينجيال كوز ما عدا لو سوبرا جلوتيك او سب جلوتيك. السوبرا جلوتيك مثلا بيجي فيها تيومر ما ينفعش، ما بتعملش هورسنس اوف فويس. السوبرا جلوتيك خدنا انفلاميشن مثال عليها اللي هو الاكيوت ايبيجلوتايتس، اللي هو التهاب في الايبيجلوتس، ده يعتبر سوبرا جلوتيك فبرضه ما بيعملش هورسنس اوف فويس. السب جلوتيك مثال عليها تيومر، بيجي فيها تيومر وبيجي نوع من الانفكشن الكرونيك اسمها لارينجيوسكليروما، برضه بتيجي في السب جلوتيك اريا وبينتج عنها، تمام، سب جلوتيك ستينوزس، بس ما بيحصلش معاها هورسنس اوف فويس، بيحصل معاها زي ما قلنا باي فيزيك سترايدور بس. طيب يبقى اول حاجه اسباب اللارنكس. تاني حاجه بقى راجل سموكر، تمام، يعني في سموكينج والكحوليك، تمام، ده كله بيزود،
والديهايدريتد تمام، ما بيشربش ميه كتير. ريسك فاكتورز بقى في اسباب تانية. وبياخد اتروبين تمام، الاتروبين بينشف السكريشنز وبيقلل السكريشن تمام، فبالتالي يخلي صوتك برضه هورسنس اوف فويس تمام. او هو الفوكال كورد مش في حاجه غير الفوكال كورد، في عضله بتحرك كارتلج، والكارتلج دي اللي هي الاريتينويد هو اللي ماسك فيها الفوكال كورد. يعني ممكن يكون المشكله في الجوينت تمام اللي ما بين تمام الماسلز والكارتلج، مش في عضلات بتحرك الاريتينويد. ممكن يكون المشكله في المفاصل، او المشكله في العضلات تمام، او المشكله في العضلات. يعني ممكن يكون المشكله في العضله نفسها تمام، او مشكله في المفصل اللي ما بين العضله والاريتينويد كارت اللي هي الجوينتس تمام. فممكن مشاكل العضلات مثال عليها طبعا الماياسينيا جريفيس اللي هو مرض من امراض تمام الوصله العصبيه العضليه. ده مرض نيورو ماسكولار جانكشن اصلا، بيبقى نقص في الاستايل كولين، فده برضو ممكن يعمل هورسنس اوف فويس، لان العضلات بتاعه اللارنكس اللي بتحرك الاريتينويد اللي بتحرك الفوكال كورد هي اللي اتاثرت. طب الجوينت اللي موصل العضله بالكارتلج اللي بتحرك الفوكال كورد باظت تمام، في ارثرايتس فيها، فيكسيشن فيها، اي سبب. طيب يبقى عرفنا تمام في كمان اسباب للهورسنس اوف فويس. راجل سموكينج، راجل الكحوليك، راجل ديهايدريتد، بياخد اتروبين، بيستعمل صوته غلط كمان. دي كلها حاجات انفايرومنتال يعني تمام، دي كلها حاجات انفايرومنتال تعمل كده. مشاكل في الجوينتس، مشاكل في الماسلز، مشاكل في الجوينتس زي ارثرايتس، مشاكل في الماسلز زي ماياسينيا جريفيس. كمان يا جماعه الهورسنس اوف فويس ممكن يكون ناتج عن تمام ألسرز مثلا موجوده في اللارنكس، على حسب بقى سببها ايه تمام. الالسرز دي ممكن تبقى انفلاماتوري ألسر، تي بي، اي حاجه. ممكن تبقى مالجنانت ألسر، ممكن تبقى تروماتيك ألسر، ممكن تبقى ألسرز المشهوره مع امراض الدم زي اللوكيميا، زي الاجرانيولوسايتوزيس، البلاد ديس اوردرز دي كلها برضو بيبقى معاها اجرانيولوسايتوزيس اللي هو نقص كرات الدم البيضاء او مشكله في النخاع العظمي، بون مارو سبريشن، فبيبقى معاه كل ده ألسرز. اي ألسر او اي انفلاميشن اصلا في اللارنكس بس دايما في منطقه الفوكال كورد تمام يعمل هورسنس اوف فويس، لازم يبقى في منطقه الفوكال كورد. ده مهم جدا. البوليبس طبعا، البوليبس اللي بتيجي في اللارنكس تمام ده برضو يعمل تمام. احنا قلنا كل اسباب اللارنكس بس تبقى موجوده في منطقه الفوكال كورد. فانا باكد بس على الالسرز ان الالسرز لوحدها تعمل هورسنس اوف فويس، ده نقطه مهمه جدا تمام. طيب وفي سبب فانكشنال، يعني ممكن برضو يبقى مصحوب مع بعض الامراض النفسيه تمام. يبقى ما فيش اي حاجه خالص فلينا العيان، عملنا له منظار، دخلنا جوه اللارنكس ما لقيناش اي مشكله خالص في الفوكال كوردز، فده بنقول ان ده ساعتها فانكشنال يعني. وغالبا بيبقى العيان معاه سايكاتريك ديس اوردر. يبقى يا جماعه انا كده قلت ايه؟ قلت تجميعة تمام او اسباب السترايدر تمام واسباب الهورسنس اوف فويس، وقلت كمان الفوكال كورد باراليسيس اللي هو موضوع مهم جدا. كده خلصنا اللارنكس، فاضل فيه بس موضوع واحد اللي هو التراكيوستومي او العمليه المرتبطه باللارينجيال ديس اوردرز او اللارينجيال ديسيز. ممكن نحتاج لو مشاكل عنيفه وقافله الاير واي وقافله اللارنكس، ممكن احتاج اعمل تراكيوستومي كامرجنسي عشان العيان يعيش، وكلايف سيفنج بروسيجر او كلايف سيفنج اوبريشن تمام. هنتكلم عليها بالتفصيل بقى انديكيشن وكونترا انديكيشن تمام، وازاي تتعمل وايه الكومبليكيشن بتاعتها ان شاء الله الحصه الجايه.